السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة في اطار تحضيرات رمضان ان شاء الله. كيف سبق وعدتكم انني غادي نقاد معكم السمن الحار اولا السمن اللي غادي الا طول غادي يولي حايل ان شاء الله. كيجي ناجح وزوين بزاف الا تبعتوا معايا نفس الطريقه والمكونات اللي غادي ندير. فمهم بالنسبه للسمن، اولا وقبل كل شيء كيختلف من منطقه لمنطقه ومن دار لدار، يعني من اسره لاسره كيختلف على حسب كل واحد شنو كيدير فيه، التنسيمات اللي كيديروا فيه. المهم انا غادي ندير معكم الطريقه اللي تعلمتها من عند الام ديالي، الله يحفظها ويخليها ليا ويخلي لكم امهاتكم، واللي ما عندوش الام ديالو الله يرحمها ويمتعكم برضاها في الدنيا والاخره ان شاء الله. بالنسبه للمقادير، عندي الزبده اللي سبق وحضرتها معكم البنات، هذه صوت واحده اخرى من غير هذيك اللي صايبت. اللي مازال ما شافتها نخلي لكم الرابط ان شاء الله ان شاء الله في صندوق الوصف. عندي هنايا الزبده، انا تقريبا عندي في المجموع عندي وقيلا كيلو ونص، وغادي نوريكم حتى الزبده اللي شريت. فمهم عندي الزبده هنايا اللي سبق وحضرتها، عندي هنا محلول اولا الماء اللي غليت فيه الزعتر والورقه سيدنا موسى جوج. كاين اللي كيدير حتى الازير، كاين اللي كيدير بزاف الاشياء، يعني كيف سبق قلت لكم راها كتختلف المكونات. مهم بالنسبه للمقادير غادي نعاودها باش ما نخربقكمش. عندي الزبده في كيلو ديال الزبده البنات ديروا 4 المعالق ديال الملحه. يمكن لكم كديروا حتى الملحه اللي كتكون حجره، شنو سميتها، الملحه الحيه كيمشيو ليا الريزو كامل ملي كنبدا نسجل. الملحه الحيه حتى هي كدار، انا ما عنديش، غادي ندير غير الملحه العاديه، درت منها 4 المعالق في كيلو. عندي هنا واحد شويه ديال السمن اللي سبق وكان عندي، غادي نسمن به، يعني الطريقه هذه غادي نسمن به باش يزيد يعطي البنه اكثر. ما عندكمش غادي ديروا نفس الاشياء بلا هذا السمن. وعندي كيف قلت لكم الزعتر وورقه سيدنا موسى، هادو كنغليهم في الماء، يعني كندير واحد بحال هكا واحد الحفنه ديال يدي باقا ميدمه من الزبده اللي صايبت، واحد الحفنه ديال الزعتر في تقريبا واحد لتر ونص ديال الماء، يعني كنخليهم يتغلاو مزيان مع ورقه سيدنا موسى. وبطبيعه الحال ما غاديش نستعملوهم وهما مازال سخانين، الا خويناهم وهما سخانين على الزبده راه غادي يذوب بطبيعه الحال. فكنديرهم كنصفيهم وكنخليهم في الثلاجه حتى كيبردوا مزيان عاد يمكن لينا نستعملوهم. وعندي هنايا واحد شويه ديال الزعفران شعره، يمكن لكم تستغناو عليه. الوصفه الاساسيه او الاغلبيه اللي كيديروها هي الزبده والملحه، عاد كتكون اضافات ديال الزعتر لهذا المحلول اللي كيكون فيه الزعتر والازير وورقه سيدنا موسى بزاف الحوايج. فمهم هادشي اللي كاين. والزبده البنات بالنسبه للبنات اللي في امريكا، انا خديت هذه ديال الاميش اولا اللي كيكونوا الباديه ديال امريكا، العربيه ديال الميريكان. واحد المحل خاصني ضروري نديكم ليه، ندير لكم فيه واحد الجوله صراحه، غير جيت فيه صدفه انا وصديقتي. عندهم هاد الزبده وعندهم بزاف الحاجات اللي طبيعيه مصايبينهم على يدهم. على اين البنات هاد الزبده غير مملحه، هذا هو الثمن ديالها كيف ما كتشوفوا $16، قولوا 17 وصافي. هي اللي غادي نستعمل حتى هي صافي. هادشي اللي كاين، نتمنى انه قلت لكم كلشي في الاول. فندوزو ان شاء الله. اول حاجه غادي نديرو كيف ما شفتوا البنات، اول حاجه غادي نحاول الزبده تكون عندي رطبه ماشي قاصحه من الثلاجه. غادي هكا نخدمها مع هذيك الزبده اللي صايبت، نخليهم ينسجموا بجوج. بحال هكا واحد شويه صافي. دابا غادي نزيد الملحه ديالي وغادي نخدمهم مزيان حتى كيتفرز ليا. لا كاين شي حليب مازال في الزبده يحيد، و انتما كتشوفوا معايا ان شاء الله بحال هكا صافي. كنبقاو نعجنوا فيها مزيان. الا كانت فيها شي حليب راه كيخرج. بسم الله.
دابا البنات غادي نزيد هذيك المعلقه كبيره ديال السمن. هاد الاضافه يمكن لكم ما ديروهاش، ديروا نفس المراحل بلا هاد السمن. الا عندكم غير واحد شويه زيدوه، ماشي بالضروره تزيدوا كميه كبيره. فانا هادشي اللي عندي غادي نزيدو ونخدموا مع بعضياتهم. كيف ما كيبان لكم الزبده راه ما فيهاش الحليب، لانه الزبده اللي صايبت صفيتها مزيان والزبده هذه اللي كنشري فصراحه عمرني ما لقيت فيها زعما الحليب كتير ولا شي حاجه. وغادي نزيد هاد شويه ديال الزعفران. ايوا صافي هادشي اللي كاين ونخدموهم. عاد غادي نوليو ان شاء الله نزيدو الزعتر، المحلول ديال الزعتر ورقه سيدنا موسى. دابا البنات غادي نخوي شويه ديال الزعتر. الماء اللي غلينا فيه الزعتر غادي نخدم به شويه الزبده مزيان حتى كتنسم لينا، وغادي نخليه واحد شويه لانه غادي نبيتها في هذا الخليط هذا. غادي نبيتها في هذا الماء واحد ليله كامله، ممكن يومين. انا كنخليها يومين احسن. والدور ديال الزعتر خلاص راه كنا كنعرفوه انه معقم، وفي نفس الوقت راه كينسم لينا الزبده. الا كان فيها شي حليب راه في الماء غادي يبان لكم. يمكن لكم البنات ديروا اي زبده غير مملحه، ماشي بالضروره هذه اللي درت انايا. بالنسبه للبنات اللي ما غاديش يلقاوها، وراها كاينه في وول فود وكاينه حتى في فريش ماركت كيبيعوا هاد الزبده هذه، وفي بابليكس حتى هي كاينه. كدير شي 10 دولار. قلبوا في الجهه اللي كيكونوا فيها الاجبان والزبده وداك الشيء، راها كتكون تما. الا بغيتي راه كاينه وحده كنعطيكم التفاصيل. وحده بالنسبه لبنات امريكا، وحده فيها تيكيتا يمكن، اولا ديك الملصقه اللي فيها في الخضر، فخذوا اللي فيها الحمر، هذيك هي اللي غير مملحه. مهم هانتوما كتشوفوا معايا كنستمر في الغسل ديال الزبده هكا. اللي يخط علينا الزبده بلديه من البقيره نيشان. ايوا هذه هي ضريبه الغربه عندنا، ضروري خاصنا ندبروا امورنا ان شاء الله. انتما الماء كيف ما كتشوفوا الماء كيبان لكم. نقرب لكم اكثر. الماء ما فيهش الحليب ولا يعني ما باقي مصفي. غادي نخوي هذا ونعاود ندير واحد شويه تاني. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا الماء ديالها مصفي، ما فيهش الحليب او اللبن. فمني كيكون هكا مصفي الماء غادي نحبسو تخلاط اولا في العجن ديالها ماشي تخلاط. هذا كيعني انه صافي راه جاهزه لينا، ما فيهاش الحليب. هو خاصنا نتاكدوا مزيان انه ما فيهاش حليب، لانه الا بقى فيها كيفسد لينا السمن وكيغمال، ما كيصدقش زوين. صافي غادي نخوي هذا الماء ان شاء الله، وغادي نخوي الكميه اللي بقات عندي ديال المحلول ديال الزعتر ورقه سيدنا موسى، وغادي نبيتها واحد ليله كامله، وان شاء الله نتلاقاو في اليوم الموالي. صافي البنات كيف ما كتشوفوا هذا اليوم الموالي، اولا انا صراحه خليته يومين
مرقد في هذا الزعتر صراحه تشرب مزيان. ما تخافوش منه، غير خليوه في شي بلاصه اللي كتكون ماشي بارده بزاف وماشي سخونه، يعني ما تكونش سخونه، هي ميت تكون بارده وما تكون سخونه. فدابا اش غادي ندير، نحاولوا نديروا كويرات نعصروهم من هذا الماء ديال الزعتر، وانا غادي نديرهم في هاد القله هذه، راه كان فيها السمنيت غيبان لكم باقي فيها. اللي ما عندهاش هذه ديروا غير قريعات ديال الدجاج بحال هادو اللي كيكونوا ارميتيك، كيتسدوا بهاد فيهم هاد الجليده هذه وكيتسدوا هكا مزيان. بناتي حنا راه كنعرفوا نسدوا القرعه، ما كاينلاش تورينا كيفاش كتسد هكا. هادو اللي كيكونوا بحال هكا راهم كاينين موجودين كيتباعوا. المهم انا غالبا غادي شيت ليا شويه، غادي نديرو في قرعه صغر من هذه ولا غادي نديرو في هذه نيت. وبطبيعه الحال غادي نحتاجو الزعتر، هذه غير بقات مني وريتكم المحلول اللي غادي نغسلو به السمن. المهم هنايا عندي الزعتر عادي منقي ما محمر ما حتى شي حاجه، هو اللي غادي نديرو من الفوق ديال السمن، كيبقى كمعقم يعني وكيحافظ لينا عليه بزاف وكيبقى زوين ما كيغمل ما حتى شي حاجه. وخلاص مده الاحتفاظ به، راه السمن قد ما طوالت المده ديالو قد ما كيزيد يزوين قد ما كيزيد يزيان وكيولي حايل وحار. فمهم اقل مده ممكنه انكم تستعملوا فيها السمن هي شهر صافي، وديك الساعه بداو تستعملوا منه. واحد البنت قالت لي انا 6 شهور وانا مصايباه ومازال ما بغاش يولي ليا السمن. ما يمكنش تكوني درتي هاد الطريقه زعما ملحتيه وغسلتيه بالزعتر وهذا الشيء ما ولا السمن، لانه سبحان الله بزاف البنات داروه. انا كنت حطيت الطريقه في المجموعه في الفيسبوك وجربوا، حطيتها غير كتابه وجربوا صراحه وصدق معاهم. فنتمنى تكوني تشوفي هذا الفيديو تعاودي هاد الطريقه وان شاء الله ينجح معك هادشي اللي كان. يلا البنات تتبعوا معايا ان شاء الله باقي المراحل. البنات كنديروا هاد الحركه هذه، انا غير كنوري خاصه للمبتدئات. هذه الشميشه داخله كنشدوا القرعه ولا فاش درنا كنخبطوا هكا باش لا كان شي برد لداخل اولا شي فراغ كيطلع الفوق، وكنخليو مجال فين نزيدوا مازال السمن وما كيبقاش صافي. البنات كيف ما شفتوا حيت هاد الزعليكه ديال الزبده كامله. حاولت انني ما امكن نجيبهم غير في هاد 2 ساعات، ما كفانيش ضروري بقات لي واحد شويه درتو في هاد القريعه وزدت فيها هاد الحبيبات ديال الزعفران وغادي نخليهم هنايا في هاد القريعه صغيره. المهم كيف ما شفتوا هنا ضروري كندير الزعتر من الفوق، وهنا نفس الشيء غادي نديرو. هي راه مشات ليا اليد ديالها دابا نركبها هكا. ديروه على الوجه البنات، كيخليه يعني كيحافظ على السمن ما كيخليهش يغبن وكيعطيه حتى طعم. هذيك الريحه ديال الزعتر كتجي في هو عاده البنات الاغلبيه اولا سبحان الله كاين اللي كيصوب السمن غير بالملحه صافي ما كيديرش هذا الزعتر هذا ما كيستغناو عليه. فانا هاد الطريقه هي اللي كندير من شحال هادي وكينجح ليا بها السمن فيما كيسالي ليا كنديرو. وكيف قلت لكم لا عندكم السمن ديال المغرب باقي عندكم زيدوا واحد المعلقه منه على الزبده اللي غادي تخدموها باش يتنسم كيف كنقولوا حنا كنسمنوا به صافي. وهذه مازال ما ضروري باش ما يبقاش لينا هذاك هنا بزاف هذوك الفراغات.
صدعتكم. صافي بحال هكا. تنقرب لكم حتى هنا غادي ندير ديال الزعتر. صافي بهذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد القريعات البنات ما يحتاجش اننا نديروا لهم شي سلوفان والزيف وداكشي، هما ديجا فيهم هاد الجلده هذه كتحميهم، ما كتدخلش لهم زعما الهواء البرد. صافي كنسدهم غير هكا وكنحطهم في شي بلاصه ديال في البلاكار اللي كيكون يعني كتخشيو فيه داكشي كامل اللي ما كتحتاجوهش بزاف، الزيتون داكشي اللي مرقد. ندير بحال عوجه واحد شويه قادها بلاكار فين كديروا المونه. هذه راه كان نصليه ديالها اللي نصايبهم بحال هكا. صافي وكنسدو عليها بحال هكا. غنساليهم غادي نغسلهم ضروري نحيد منهم هذاك الدسم. هذه غادي ناخذ بلاستيكه، غندير بلاستيكه هي الاولى ولا السلوفان، عاد غندير عليها الزويف ونجمعها بالخيط. كيف ما كتشوفوا البنات السمن ديالنا ها هو وجد. فدابا بقى لنا غير نحتفظوا به بطبيعه الحال في شي بلاكار ولا في شي بيت الخزين فين كتحطوا الحاجات اللي ما كتحتاجوهاش، ونحسبوا ليه ان شاء الله مده شهر يمكن لنا نستعملوه. والا زاد طول هذاك الشيء اللي بغينا ويكون عندنا السمن حايل وحار. فهذا الشيء اللي كيتمنى انه الفيديو يكون عجبكم وتجربوا هذه الطريقه باش يصدق لكم السمن، خاصه البنات اللي في الغربه وكيبغيو يجربوه. فانا قلت لكم الطريقه بالتفاصيل وكيف كتنجح معايا. فهذا الشيء اللي كاين ان شاء الله. كنضرب لكم موعد ونشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بالتالي البنات غادي نقول لكم السلام عليكم. عرفت انني طولت الفيديو، ولكن حاولت ما امكن انني نشرحه بطريقه مبسطه جدا، لانه بزاف البنات ما كيفهموش الطريقه وكيكونوا تساؤلات كثيره. فهادشي اللي كاين، كنتمنى انني نكون وفيت في الشرح بما يكفي. هادشي اللي غادي نقول لكم. هذا هو السمن ديالي درتو في هاد القريعات. انا كندير لكم دويره تشوفوا. هذاك اللي في المغرفه هذاك هو الشكل ديالو، هذاك السمن يعني مقادد. نتمنى الوصفه تكون عجباتكم وما نكونش طولت عليكم بلا قياس. نتمنى انكم تجربوه. يلا يلا يوجد لكم ان شاء الله مع رمضان. راه بقى لينا غير شهر نيشان. مبروك علينا هذا الشهر شعبان اللي دخل يوم الاحد. الله يبلغنا رمضان فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. وصفات اخرين جايين. واخا تغيبت عليكم هذا الاسبوع هذه الايام كنت مشغوله، فمعليش انا غادي نرجع لكم ان شاء الله بمزيد من الوصفات. مازال نقاد معكم العسير والحاجات الاخرين كامل اللي طلبتوهم مني. راني كنقرا الميساجات ديالكم. وهنا العسل اللي راني درتو في بيت الخزين، غير وريتكم هاد اللقطه. فهادشي اللي كاين. كنقول لكم تهلاو ليا فراسكم والسلام عليكم.